السلام عليكم خوت، بخير مزيان هانيين اموركم مزيان. نقدموا لكم هاد الماكينة ديال الفوشار صغيرة ديال قلايه وحده خديمه تبارك الله، طلعت اللهم بارك. هذه ميوعه يديها مولاها الله يسخر ليه ان شاء الله. المهم البياسه نتوما كتشوفوا اللهم بارك خديمه كيفاش دايرة. الله بغى يعاون بها الوقت، الله يسهل على اي واحد. الناس الخوت اللي بغى يتوكل على الله ويخدم على راسو يتحرك راه موجود ما يدير. دابا في الصيف ان شاء الله راسكم خدامه ان شاء الله يا ربي. ني في الجريدات يقدر يهزها ديال البحر يخدم بها وخفيفة، شي في الكار شي في اي يعني. بالنسبة للمونتاج ديالها déplacement ديبلاسيها يعني جميع المدن. الفيترينا راه كتحيد بوحديتها، الكادر التحتاني بوحديتها، يعني ما تلقاش صعوبة في التنقل ديالها. يعني تمشي في الكار، يعني ما كاينش grand المشكل في التنقل كاع. خديمه تبارك الله هانتوما كيفاش تشوفوا خديمه الداخل ديالها. نسيو لكم هادشي. خديمه اللهم بارك. هادي الطاي كتشد الفوق الهنده كتخوي كتهبط هادي هكا. خديمه الموطور اللهم بارك، داكشي en règle. يسخر اي واحد، الله يعاون اي واحد على وليداتو اللي يخدم على راسو. راه مشروع مربح تبارك الله. هذا هادشي اللي كاين. غادي نسيي لكم هاد الضوء الالوان ديالها. المهم هاد الضوء الالوان ديالها الخوت اللهم بارك ويزيد في ذلك. هانتوما تبارك الله اللهم بارك. هذا دابا غير الضوء الالوان، هذا غير الفوق ديالها فهمتوا. انا ندير الفلاش باش يبان داكشي. ها هي الماكينة complet. انا غنحيد الفلاش باش ثاني يبان الضوء الالوان. يا سلام، هانتوما راه الواجهات كامل خدمة خصها مواليها اخوتي، ماشي غير قبض وعربز. الخدمة شتي الخدمة كيفاش دايرة. بوب كورن الضوء الالوان من الداخل حاجة بعدا كتجي مستيليه، خدمة مستيليه ناضيه. وال plafond ديالنا داير نزيدكم الضوء ديال التحت ديالها عاوتاني، هاد الضوء ديالها ديال التحت. شفتو خدمة اللهم بارك. راه داكشي يا سلام، الله يسخر لمولاها. هنايا الخوت هاد ال plafond ديال السطح. دابا انا سينا لكم هاد الضوء ديال هاد الالوان. انا نزيد ان شاء الله فتحوا لينا الباب باش يبان داكشي واضح. خديمه تبارك الله. خلينا من الخدمة المعربزه الخوت. هانتوما الماكينة كيفاش كتبان. اللهم بارك ويزيد في ذلك. شفتوا الخدمة كيفاش دايرة تبارك الله يا ربي. هانتوما السطح ديالها نقطة د الماء راه ما كتدخلش، ممنوع الماء يدخل للداخل، ممنوع. كاين الجوان من التحت مجواني داكشي. هانتوما تبارك الله انا نطورو باش يبان داكشي واضح. التصويره من داخل المحل. هادشي اللي كاين اخوت. اللي بغى يتواصل معنا مرحبا به. التوصيل راه جميع المدن في المغرب كامل، واللي بغى شي بياسه مرحبا به. النمرة ديال التليفون راه كنخليها في اسفل الفيديو، نخليها في الوصف. اللي بغى يتواصل معنا مرحبا به الخوت. هذا راه مشاريع راه خدام على دور العمل الخوت، يعني الصيفي والشتوي في اي وقت. في وقت الشتاء يمكن لك تخدم في المدارس، يعني تطلع ثاني في الصيف ثاني راه كتطلع للبحر تتبحر مع راسك وتخدم في نفس الوقت. هادشي اللي كاين الخوت. اللي بغى يتواصل معنا مرحبا به. السلام عليكم.